بس بقول لك ايه هتقول لها هي ولا هقول لك انت؟ انا عايز انام، يلا اتكل على الله. اتكل على الله؟ ما انت يلا. ليه الاحراج ده ميزو؟ طب هتالي في وسط الكلام اعمل وكده. تعالى تصبح على خير وتمسح، تعبان قوي. ليه يا ميزو ليه؟ تعبان وعايز انام انا. طب هتالي في وسط الكلام يا عم، انا تعبان وعايز انام. سكر معلش انا اخش انام بقى عشان تعبان قوي. ماشي بقى كده. ماشي يا ميزو.